بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، يا معاشر أهل السنة والجماعة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تعالى بمنه وكرمه وجوده ورحمته كما جمعنا في هذا المكان أن يجمعنا وآبائنا وأمهاتنا في مقعد صدق عند مليك مقتدر، وأن يجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، وأن يوفقنا أجمعين للعلم النافع والعمل الصالح. بادئ ذي بدء أيها الإخوة الكرام، أتوجه بالشكر الجزيل للقائمين على جمعية أهل الحديث المركزية في القارة الهندية، وعلى رأسهم فضيلة الشيخ أصغر علي إمام مهدي السلفي وفقه الله، ومن معه في هذه الجمعية المباركة على دعوتهم للمشاركة في هذا المؤتمر المبارك الذي أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع به، وأن يجعل أعمالنا وأعمالكم فيه خالصة لوجهه نافعة لعباده موافقة لمرضاته. أيها الإخوة الأفاضل، إن الأمن كما سمعنا قبل قليل من فضيلة الأستاذ الدكتور البروفيسور الشيخ الأستاذ الدكتور سليمان الرحيلي وفقه الله، هو من أجل النعم بعد نعمة الإيمان والتوحيد. ولهذا امتن الله عز وجل بهذه النعمة على قبيلة قريش في سورة يحفظها الصغار قبل الكبار، في قول الله تعالى: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. فهي نعمة عظيمة لا يقدر قدرها إلا من فقدها. وانظروا إلى أحوال بعض البلدان الإسلامية التي فقدت نعمة الأمن، كيف حالهم الآن في بلاد سوريا وليبيا وبقية الدول التي كان الخوف فيها بدلا عن الأمن فيما سبق. فهي نعمة عظيمة يجب علينا أن نشكر الله عليها. وهذه النعمة
لها أسباب عظيمة في تحقيقها، ومن أعظم أسباب تحقيق هذه النعمة وهي نعمة الأمن توحيد الله جل في علاه، كما قال الله سبحانه وتعالى في سورة النور: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. فإذا تحقق هذا الأمر من العباد، وهو عبادة الله وحده لا شريك له وعدم الإشراك به، يعبدونني لا يشركون بي شيئا، فإن الله عز وجل وعدهم بالتمكين في الأرض والاستخلاف، ووعدهم بالأمن بدلا عن الخوف. فتوحيد الله هو أعظم ما يتقرب به إلى الله سبحانه وتعالى، فمن أجله خلق الله الثقلين الجن والإنس، ومن أجله أرسل الله الرسل، ومن أجله أنزل الله الكتب، ومن أجله مكث نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم في مكة أكثر من 10 سنين وهو يدعو إلى توحيد الله عز وجل. وبعد هجرته إلى المدينة عليه الصلاة والسلام ما ترك الدعوة إلى التوحيد، بل في مرض وفاته عليه الصلاة والسلام كان يقول: لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد، ألا فلا تتخذوا قبور أنبيائكم مساجد فإني أنهاكم عن ذلك، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قال هذه الكلمة العظيمة وهو في مرض وفاته عليه الصلاة والسلام. فيجب على من كان متبعا للنبي عليه الصلاة والسلام في دعوته إلى الله أن يهتم بهذا الأصل العظيم وهو توحيد الله. علينا أن نهتم به يا معاشر المسلمين، يا معاشر أهل السنة والجماعة، يا أهل الحديث، علينا أن نهتم بالتوحيد تعلما وتعليما ودعوة إليه، ففي ذلك الخير العظيم على العباد والبلاد. توحيد الله عز وجل فضائله عظيمة، من ذلك تحقيق الأمن، ومن ذلك دخول الجنة، ومن ذلك النجاة من النار، ومن ذلك أيضا الحياة الطيبة في هذه الحياة الدنيا، كما قال عز وجل: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فعليك يا إمام المسجد وأنت أيها الخطيب أن تكون دعوتك جلها ومعظمها في توحيد الله عز وجل، وأن تعلم الناس عقيدة أهل السنة والجماعة، هذه العقيدة الصافية النقية، عقيدة أهل السنة والجماعة الذين هم الفرقة الناجية والطائفة المنصورة. عليك أن تعلمهم توحيد الله عز وجل، توحيد الله، وأن هذا التوحيد ينقسم إلى 3 أقسام: توحيد الربوبية، وتوحيد الألوهية، وتوحيد الأسماء والصفات. وتعرفهم بهذه الأقسام وتشرح لهم ما معنى توحيد الربوبية، وما معنى توحيد الألوهية، وما معنى توحيد الأسماء والصفات، وتبين لهم أن المشركين كانوا مقرين بتوحيد الربوبية ولكنهم لم يعترفوا ولم ينقادوا لتوحيد الإلهية الذي هو معنى لا إله إلا الله، معناها لا معبود بحق إلا الله، فهو معنى توحيد الله عز وجل في عبادته سبحانه وتعالى. تعلم الناس هذه الأصول العظيمة وتحذرهم من ضدها، وأعظم ذلك الشرك بالله الذي هو الذنب الذي لا يغفر والكسر الذي لا يجبر، فمن مات عليه فحرام عليه الجنة وهو خالد مخلد في النار. تبين لهم فضل التوحيد، وفي المقابل تبين لهم شناعة الشرك حتى يحذروا منه، كما قال حذيفة رضي الله عنه: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير
وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. فتعلمهم التوحيد حتى يكونوا على هذه العقيدة الصافية النقية، وتحذرهم من الشرك حتى يبتعدوا عن هذا الذنب العظيم. كيف لا وإبراهيم الخليل عليه السلام خاف على نفسه من الشرك وخافه على ذريته، كما قال في دعائه: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. الله أكبر. هذا دعاء من؟ هذا دعاء إبراهيم عليه السلام. ولذلك يقول إبراهيم التيمي أحد التابعين: ومن يأمن البلاء بعد إبراهيم؟ إي والله، من يأمن البلاء بعد إبراهيم؟ إذا كان إبراهيم الخليل إمام الحنفاء الذي كسر الأصنام بيده، الذي قال عنه ربه: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين، ومع ذلك كان يخاف على نفسه من الشرك وكان يخاف على ذريته، فكيف بنا نحن يا عباد الله؟ فعلينا أن نحذر من الشرك وأن نحذره إخواننا المسلمين حتى لا يقعوا في هذا الناقض العظيم من نواقض التوحيد والإسلام. كذلك يا عباد الله من أسباب تحقيق الأمن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وذلك على حسب الاستطاعة، كما قال الله تعالى: الذين إن مكناهم في الدين أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. كذلك من أسباب تحقيق الأمن أن نشكر الله ليلا ونهارا على هذه النعمة، وأن نصرف نعم الله علينا في طاعته سبحانه وتعالى، فنكون من عباد الله الشاكرين حتى يحفظ الله عز وجل لنا هذه النعمة العظيمة. قال الله تعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون، أي بما كانوا يعملون من الذنوب والمعاصي. فنحذر أشد الحذر من الذنوب والمعاصي ونقوم حق القيام بشكر الله عز وجل على هذه النعمة العظيمة، فإن نعم الله إذا شكرت قرت وإذا كفرت فرت. ثم عليك أيها الإمام وأيها الخطيب أن تكون معلما للناس الوسطية التي امتازت بها عقيدة أهل السنة والجماعة. قال الله تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. فأهل السنة والجماعة وسط بين الفرق، كما أن أهل الإسلام وسط بين الملل. فأهل السنة والجماعة تميزوا بالوسطية والاعتدال، وتميزوا بالسماحة خلافا لأهل الفرق الضالة، فتجدهم مثلا في الإيمان وسط بين الخوارج الضلال وبين المرجئة، وتجدهم مثلا في حق صحابة النبي صلى الله عليه وسلم وسط بين الروافض والنواصب، وتجدهم في الولاء والبراء كذلك قد امتازوا بالوسطية. الولاء والبراء لا شك أنه من عقيدة أهل السنة والجماعة، ولكن لا بد أن نفهم هذه العقيدة فهما صحيحا، لأن من أهل السنة ومن المسلمين من فهموا هذا الأمر العظيم وهو الولاء والبراء فهموه فهما مغلوطا. فالولاء والبراء، معنى الولاء موالاة المؤمنين ومحبتهم، ومعنى البراء بغض الكافرين ومعاداتهم. ولكن هذا البغض وهو البراء لا يستلزم الاعتداء على الكفار، لا في أنفسهم ولا في أموالهم ولا في أعراضهم، كما قال الله تعالى: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. ثم نبين أيها الأخوة مقولة شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى فيما يتعلق بالولاء والبراء. قسم الناس إلى 3 أقسام رحمة الله عليه، فقال: هناك من يوالى موالاة تامة وهم المؤمنون، وهناك من يعادى معاداة تامة وهم الكفار والمنافقون، وهناك من يجتمع في حقه الولاء ويجتمع في حقه البراء وهم عصاة المسلمين أو الذين يقعون في البدع غير المكفرة، فيوالى لأجل إيمانه ويعادى لأجل ويتبرأ منه لأجل بدعته ومعصيته. فعندما يقع بعض المسلمين
في مخالفات شرعية تتعلق بأمور دون نواقض الدين ودون الشرك، فإننا لا نبغضه بغضا كاملا، بل يكون هذا أقرب إلينا من الكافر الذي لا يؤمن بالله ولا باليوم الآخر. فهذا نعتقد فيه كما أهل السنة والجماعة يعتقدون في فاعل كبيرة أنه مؤمن بإيمانه فاسق بكبيرته، مؤمن بإيمانه وفاسق بكبيرته، فيوالى لأجل الإيمان ولكن يعادى لأجل تلك المعصية ويتبرأ منه لأجل تلك المعصية ولأجل تلك البدعة. فعلينا أن نفهم هذه الأمور فهما صحيحا، وأن نعلم الناس وسطية أهل السنة والجماعة. ثم علينا أخيرا أن نحذر الناس وأن نبين للناس عموما عقيدة أهل السنة والجماعة وما يتعلق بالجهاد في سبيل الله، وأن الجهاد هو ذروة سنام الإسلام، ولكن هذا الجهاد له شروطه وله ضوابطه التي وضعها علماء الإسلام اقتباسا من كتاب الله ومن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما ما يفعله الإرهابيون من الدواعش ومن جبهة النصرة أو من تنظيم القاعدة فهذا لا يسمى جهادا، بل هو فساد وإفساد، كما قال الله عن المنافقين: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. فنبين للناس عموما في خطبنا وفي كلماتنا وفي محاضراتنا براءة أهل السنة والجماعة من هؤلاء الخوارج من الدواعش ومن تنظيم القاعدة ومن غيرهم ومن سار على سيرهم وكان على منهجهم. نتبرأ إلى الله منهم ونعلم الناس أننا بريئون من هؤلاء، وأن عقيدة أهل السنة والجماعة بريئة من هؤلاء، وأن أئمة أهل السنة والجماعة كشيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه، وقبله الإمام أحمد، وكذلك شيخ الإسلام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمة الله عليهم أجمعين، أنهم بريئون من هذه العقائد الفاسدة والأفكار المنحرفة. أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه وجوده وإحسانه أن يرينا الحق حقا وأن يرزقنا اتباعه، والباطل باطلا وأن يرزقنا اجتنابه. كما أسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، وأن يجعلنا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه. وشكر الله لكم حسن استماعكم وإنصاتكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.